صباح السعادة والسكر الزيادة. أهلا بكم في قناة وصفات الغلاب. جايلكم من الزمن الجميل. هقدم لكم إن شاء الله وصفات سهلة جدا واقتصادية وبسيطة وعلى قد الإيه. ميزانيات تبدأ من 16 جنيه لحد 3000 جنيه. بس طبعا لو أول مرة تشوفينا وعجبك الفيديو ما تنسينيش بلايك وشير، وتمني لي من قلبك الخير. كومنت حلو كده منك تقولي لي بتتابعيني منين. ايه رأيكم بقى يا حلوين نعمل مع بعض الكيكة القمر اللي انتوا شايفينها دي في الحل؟ والله زي ما بقولك كده هعمل معاكم النهارده الكيكة في الحل مش في الفرن، والله على عيد البوتاجاز. مش قلتلكم هبهركم؟ يعني هبهركم. يلا نصلي على الرسول وندخل على مطبخنا المتواضع على طول. النهارده بقى هعمل معاكم يا بنات الكيكة اليومية، كيكة الشاي بطريقة تقطيع مميزة كده ومختلفة. هتوفر معاكي في حاجات كتير قوي، هتوفر عليكي وقت مجهود. حتى والعيال بياكلوها كده مع الشاي او واخدينها معاهم في اللانش بوكس، صدقيني هتبقى قطعة مميزة يتباهوا بيها في اي مكان. وهنا لو حسبنا بالورقة والقلم صدقيني المقادير بتاعتنا بسيطة جدا جدا، يعني تقدري تقولي مكوناتك كلها هتلاقيها موجودة عندك في التلاجة. وكالعادة يا سادة هنجهز مقاديرنا على الرخام. كي وأننا شيفات هجيب كل المقادير بتاعتي واحطها بالشكل اللي حضرتك شايفاه. من الأفضل النعاير. استخدمت بقى هنا ايه يا بنات؟ 4 كوبايات من الطحين أو الدقيق الأبيض. زيت التموين مش هيقول لأ، استخدمت كوباية إلا ربع من زيت التموين. أي روايح عندك موجودة بتدي طعم مميز للكيكة. نبدأ بقى يا بنات ونصلي كده على الرسول. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. وأول حاجة بعاير 4 كوبايات من الدقيق ممسوحين مش هرميين، مش كوباية ما بتكبسهاش ما بتضغطيش عليه، بيبقى الهواء عادي مفرغ. كوباية مساح، اوعي تملاها وتطرطريها وتقولي الوصفة غلط. 4 كوبايات بالمقاس اللي تحبيه. شوفي بقى انت بتحبي تعايري في كوباية شكلها ايه. كوباية معيارية، مج عادي، مج قهوة. بصي المقاس اللي تعايري بيه هو اللي ايه، هو اللي هتستخدميه. يكش حتى تعايري في شفشق زي ما تحبي. بعد كده يا بنات بعد ما بعاير 4 كوبايات من الدقيق يفضل ان انت تنخليهم. الدقيق بتاعنا يبقى يا بنات دقيق منخول نضيف، ده طبعا عشان نحصل على قوام كريمي مميز يا بنات. رشة من الملح بتعادل طعم الكيكة، بتوديه في حتة حلوة قوي خالص تانية. بعد كده كيس من الكيك شيف تقدري تستبدليه بأي بيكنج باودر اللي حضرتك بتستخدميه عادي، مفيش أي مشاكل. احنا هنا بنعمل كيكة يومية بسيطة جدا، كيكة شاي اللي اتربينا عليها زمان، كيكة أمي وأمك اللي كانت تقريبا كده ما بيشترولهاش حاجة أصلا من بره، ما كانتش بتكلفه. النهارده اللي بتعمل صينية كيك لولادها كان الله في عونها، فبرضه مش عايزاكي تأزمي. كوباية حليب كانت موجودة عندك كده ومركونة والعيال ما شربوهاش، هنعمل مع بعض أحلى صينية كيك. جمعي كده عليها حبيتين من البيض وتعالي نعمل مع بعض الصينية القمر دي. أنا هنا ضفت 4 كوبايات من الدقيق، عليهم رشة الملح وكيس البيكنج باودر. ده الخليط الجاف. الخليط بقى السايل بجيب كوباية من الحليب، عليها كوباية إلا ربع من الزيت، تقدري ان انت تخليها كوباية كاملة. وبعد كده يا بنات هبدأ ان انا اجيب سكر التموين عادي. انا اشتغلت يا بنات هنا بسكر التموين وزيت التموين، كوباية كاملة يا بنات من سكر التموين. لو بتحبي التحلية زايدة تقدري تخليهم كوباية وربع او كوباية ونص. طب انا ما ضفتش خالص، تقدري تعملي شوية شربات وتسقي في الاخر. حطيت معلقتين كبار من الخل الابيض. البيض اليومين دول بيتركن في المحلات. عايزاكي تعملي تيست او اختبار، بيضة بيضة كل بيضة تحطيها في بولة او في نفس المج اللي احنا معايرين بيه، وببدأ ان انا افصلها واحطها في قلب الشفشق بالشكل اللي انت شايفاه. وده عشان اضمن ان البيض كله زي بعضه. استخدمت هنا ريحة البرتقال طبعا عشان احنا عاملين بالحليب، هيكون ريحة الفانيليا او ريحة الموز احسن من البرتقال كمان. واضرب الخليط لحد ما احس انه ناعم خالص والسكر داب. اهم حاجة يا بنات السكر يدوب معانا. الخليط فومي كده وجميل وعامل فوم حلو قوي، لو بصينا كده من الجناب شايفين التقل بتاعه تحفة يا بنات.
البولة بتاعتي بقت جميلة، وهنزل بالدقيق بالشكل ده، انزل بالطحين بالكامل. استخدمت معلقة الشاي عشان ابسط لك الموضوع وتحسي ان الموضوع مش صعب خالص. لو عندك مضرب هتضربي بالمضرب، ما عندكيش عادي خالص. انا اشتغلت والله بالمعلقة وبمعلقة الشاي كمان، اقلب تقليب مستمر بالشكل اللي انت شايفاه. انا حسيت بقى ان الخليط بتاعي تقيل شويه، اعمل ايه؟ جيت نص كوبايه ميه عاديه خالص وربيت بيها شفشق الخلاط، خضيت بيها مكان الخليط اللي انا كنت عاملاه، وقلبت كده لحد ما حسيت ان الخليط بالشكل اللي انت شايفاه، خليط كريمي كده يا بنات، حلو، لا هو تقيل ولا هو خفيف. بطلت الصينيه بتاعتي بالدقيق، وهبدا يا بنات احطها بالشكل ده. انا بقى كده خلصت معاكم كيكه الشاي الاقتصاديه اليوميه. نحطها بقى في الحله الشقيه، خبطتين كده بقى على الرخامة أو على الأرض، بحيث إن لو في أي فراغات تروح معانا. نيجي بقى لبطل الحلقة، الحلة الفرن. عملتها معاكم وبعمل فيها وصفات كتير جدا. الحلة دي يا بنات عبارة عن حلة كده متنقل، فرن متنقل. حطيت فيها غطا حلة، وبدأت إن أنا أسيب أكني شغالة في فرن بالظبط، أسيب الفرن الحلة يسخن معايا، وهنا بقى بيبين السخونية من الغطا من فوق. اظبط بقى يا بنات الغطا اللي انتوا شايفينه عشان احط عليه الصينيه بتاعت الكيك. بس في الاول طبعا اخلي هنا النار متوسطه. وهنا بقى يا حبايب قلبي عايزاكم تاخدوا بالكم، الحله دي زي فرن صغير كده، النار بتتوزع وما شاء الله اللهم بارك، بتقوم الحاجه بسرعه. اول 5 دقايق عايزه النار تبقى عاديه خالص، بعد كده ببدا اخلي النار هادي، يعني مش هاديه قوي ومش عاليه قوي، متوسطه كده تحت الوسط كده سيكه، يعني مش قوي. ده الشكل المطلوب اللي انا عاوزاه. وبعد كده بقى هقفل كل الفتحات اللي في الفرن او في الحله بتاعتي، يا دوب بس الفتحه اللي تحت اللي هي ايه بتاعه النار، دي اللي هتقوم معانا الكيكه وهتخلي الوش بتاعها احمر. طب عايزين نختبر الكيكه ونشوف وصلت لايه؟ بنفتح من هنا، افتح واتابع الكيكه من الجزء ده يا بنات، واغطي تاني عشان الكيكه ما تهبطش معانا. شايفين بقى اللهم بارك؟ ايه رايكم؟ اختراع بقى ولا مش اختراع؟ الكيكه ما شاء الله بتدخل معانا في السوا اهي، ولو كنا بصينا هنلاقيها بدات تاخد لون، اخدت معايا اللون. ولو محتاجه ان انت تضيري الحله مفيش اي مشكله، هنضير الصينيه. لو محتاجه تضيري الصينيه مفيش اي مشكله، هضير الصينيه بالشكل ده وارجع تاني اغطي لحد ما تاخد اللون المطلوب القمر اللي انتوا شايفين. شايفين بقى اللهم بارك؟ تصدقوا ان دي كيكه معموله في الحله من غير فرن؟ والله يا بنات ما حطيتها في الفرن نهائي، يا دوب اكتفيت بالحله الفرن اللي معايا. اجيب بقى خله اسنان او اي سكينه وابدا ان انا اختبر من الجوانب ومن نص الكيك. شايفين ما شاء الله السكينه طالعه زي الفل. اخد الكيكه بتاعتنا، بصي سكرها مظبوط، سواها مظبوط، كل حاجه فيها ما شاء الله زي الفل، زي ما الكتاب قال. كيكه يوميه اقتصاديه بسكر التموين وبزيت التموين ومن غير فرن. يبقى انا بقى عايزه اقطعها، التقطيع بتاع زمان ده مش عايزاكي تقطعيه. هفصل كده الجوانب بالشكل اللي انت شايفاه، وهبدأ ان انا اقطعها تقطيعة مش زي تقطيع زمان، هقطعها بالشكل اللي انت شايفاه ده اهو. هتوفر معاكي حاجات كتير قوي، في نفس الوقت شكلها يبقى حلو كده مع اولادك في ايديهم. نفس الوقت تقدري ان انت بدل ما تقدمي لهم صينيه كيك، تقدري ان انت توفري وتديهم نص الصينيه، هياكلوا هيشبعوا، والباقي تعينيه في حفظ الطعام لاي وقت من الاسبوع، تقدمها لهم جنب كوبايه شاي. الكيكه سهله جدا واقتصاديه جدا وموفره، طعمها جميل، وفي نفس الوقت مقاديرها كده تقدري ان انت تجمعيها كده طول الاسبوع. يعني كل يوم كده لو تقدري ان انت مش هتقدري توفري بيضتين طول الاسبوع. سكر التموين وزيت التموين موجودة عندنا، اللي هتشتريه من بره يا دوب الدقيق والبيكنج باودر. كوباية الحليب على فكرة تقدري تستبدليها ببرتقان او مية عادية خالص من الحنفية. هعمل معاكم كيكة المية ان شاء الله. قطعت بقى يا بنات الكيك وهبدأ ان انا اقدمه. طبعا انا مقدماه ما شاء الله الولاد ما شاء الله ما شاء الله بألف هنا وشفا، كلوه سخن من حلاوته. انا ما عملتش لولادي كيك من زمان، والسبب زي ما قلت لكم الفرن عندي كان عطلان. خلصت وصفتنا. لو وصلت لحد هنا وشايفه ان الفيديو يستاهل منك لايك، يا ريت ترفعي لي الفيديو بلايك حلو كده منك، كومنت حلو تقولي لي بتتابعيني منين، ويا ترى الوصفات اللي بنقدمها لك بتعجبك؟ وصفاتنا يا ترى اقتصاديه وعلى قد الايد؟ اتمنى ان اكون كنت ضيفه خفيفه على القلوب، ووصفاتي خفيفه على الجيوب.
انتظروني بقى إن شاء الله في وصفات سهلة واقتصادية وموفرة على الميزانية. في نهاية الفيديو لو عجبتكم الوصفة ما تنسوش تحبوا بعض